السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. كما كتشوفوا هاد الصورة مأخوذة مباشرة من بريد الامارات. غادي نوصلوا هاد السلعة للزبائن ديالنا. معكم امينه شوب، مختصة في بيع المخاوير الاماراتية بالجملة والتقسيط، والشحن كيكون مباشرة من الامارات، وبعض الاحيان كتكون السلعة عندي متوفرة في المغرب فكيكون الشحن مباشرة من المغرب. مهم بزاف، اي اسئلة بغيتو تسالوها خليوها ليا في التعاليق، غادي نجاوب على اي سؤال. مرحبا والف مرحبا. في الوصف، في صندوق الوصف ان شاء الله غادي نخلي المواقع التواصل الاجتماعي ديالي. بالنسبة للجملة غادي نحط لكم رابط التليجرام، غادي نحط لكم ال groupe الواتساب، غادي نحط لكم قناتي في التيك توك، غادي نحط لكم الانستغرام. يعني اي واحد عنده شي منصة من هاد المنصات يتواصل معايا. مرحبا والف مرحبا. فالاثمنه جد مناسبة، والثمن اللي كنكتب في ال groupe واتساب او في التليجرام فهو شامل الشحن. يعني ما تقوليش ليا بشحال التوصيل من الامارات للمغرب، فانا كنكتب ثمن المخوار داخل فيه الشحن.